ماشي الخوت، السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير خوت. اليوم غنوريكم كيفاش تلقاو خدمه، فهمتي؟ الطريقة اللي كندير انا، سواء عندك الوراق سواء ما عندكش، ان شاء الله غتلقاو. اول حاجة اخر حاجه، الرزاق هو مولانا سبحانه وتعالى. اول حاجة الخوت غنمشيو Play Store، غنكتبو سوبيتو. هاي الخوت يطلع لينا. انت غتيليشارجي، انت ما تكونش متيليشارجي، عندك غتيليشارجي. منين غتيليشارجي غدير après، غتجي هنا الخوت، شو هنايا غتفتح compte ديالك. ملي غتفتح compte غتجي لهادي home، غيطلعوا لك هاد الربع. حنا المهم ما عندنا هي ديال lavoro. هنا مثلا غنكتبوا الخدمة ديال البني، البناي سميتو muratore بالطاليانيه الخوت. هاي غنكليكيو عليها. هنايا غتعزل المدينة انت اللي فين ساكن. انا مثلا حيت كاين في كازيرتا غندير كازيرتا، provincia di كازيرتا. المهم هاي درتها. غنجي هنايا غنهود لتحت الخوت، فين هي؟ هاي هنايا غندير offerta di lavoro. هاي الخوت وهنا غنكتب، غنوريك على هادي اللي بالخضر vedi. هما هنا كيطلعوا لينا الشوم. ها هو نكليكيو على هذا نشوفوا هذا شنو هو طالب. هما المهم هادو الخوت راه يقلبوا على شي واحد يخدم معاه. المهم انت غترجم، فهمتي؟ ومن هنايا غتوريك على هاد contatta. هاي هنا غتصيفط لها هاد ال message. لا عندك ال CV كتوريك على هادي، ياك؟ لا ما عندكش كتصيفط ليه هاد، كتوريك على invia صافي، وهو كيتواصل معاك من بعد. وعاوتاني الخوت راه تقدروا ديروا l'annonce. هاي كتجي هنايا، هاي الخوت منين غتبغي تقلب على خدمة غدير annonce. هاي غتوريك على هادي اللي بالسهم، وغتجي هنا lavoro e servizi توريك عليها، وغدير هنايا هادي candidati in cerca di lavoro، فهمتي؟ الثالثة الخوت توريك عليها، وهنايا غدير لهم التصاور، فهمتي؟ التصاور ديال الخدمة اللي كنتي كتخدم، يا سوا بناي سوا électricien، المهم على حساب انت لما باغي تدفع صافي. ومن بعد كدير avanti، ومن avanti كتكتب لهم الفوق شنو هو باغي دير هنايا، فهمتي؟ بناي ولا شناهي. عاوتاني هنا كتشرح لهم شنو هو كدير هنايا، شمن بلاصة كاين هنا. عاوتاني ال secteur هنايا كتعزل البناي مع اي مجال داخل فيه، فهمتوا الخوت؟ من بعد هنا كتشوف ال contrat اللي باغي، فهمتي؟ واش ديال ديما ولا هادي. المهم اللي درتونا باش دوزو هاد الخطوات كاملين كتوريك عاوتاني على avanti صافي، وكيتلاح لك l'annonce ديالك. المهم تدير النمرة ديالك وما كيشوفوا l'annonce كيتواصلوا معاك الخوت. والله يسهل على الجميع والله ييسر لكم اموركم ان شاء الله الخوت.